السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا أحلى متابعين؟ وياكم أني دنين، واليوم حعلمكم 3 أماكن سرية ببروك هافن. وبس انتم تحطون لايك واشتراك، عليكم تبقون. يلا أول شي نروح على هاي نبحث عن بيوت، بعدين نروح ناخذ أي بيت نريده، نمشي ناخذ البيت اللي اوقفوه هسه يطلع هذا، اي هذا، وندوس صح. اوكي هذا هو البيت، على ما اعتقد انه هو هذا البيت. فنطب له ونروح نصعد على هذا الدرج. اوكي ونروح على الغرفة الرئيسية ونطب هنا. شوفوا هذا مكان سري مال خزنة، مال إذا أنتم كنتم هيجي صغيرونين حرامية تدخلون هذا المكان. هذا أول سر ببروك هافن. يلا خلينا ننتقل على السر الثاني يا جماعة. هسه نروح ننتقل على السر الثاني، نروح نبحث عن بيوت ونوقفه، ونروح نبحث عن البحر، نروح عند البحر هذا ونروح نبحر نبحر نبحر، نمشي نبحر وين ما نوصل للبيت. تمام تمام، نصعد نصعد نصعد. ايه يا جماعة الخير، وهسه نعبر ندخل هذا الكوخ الصغير، هذا الكوخ نطب له. طبعا انتم عبالكم حنصعد منه هيجي، لا اكو ناس تصعد منه، بس هو المفروض تصعدون منه. شوفوا باعوا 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 شلون، لا لا باعوا اكو هيجي هنا لعابة، واكو هنا هيجي مراية وهاي مكعبات، وهيجي يطفى الضوء ويشتغل. وهذا مكان الثاني. وهسه نروح ننتقل على السر الأخير. السر يا جماعة هو مو سر، بس اوقفوا خلينا نوخر البيت مالتنا، وخرناه نسوي هنا بيت هيجي، هذا شقة تعتبر شقة، وندخل بيها بعديها نقفلها. لا لازم اوقفوا نستخدمها، لا لا ما نستخدمها، ما نستخدمها، ايش كد غبية والله. اول شي نروح نبحث عن هذا الدرج ونحطه هنا، لا هنا، لا لازم هيك. لو اذا الدرج ما صار عندكم نروح للهذا، هذا الشرباية الصغيرة تصير بالقاع، لازم راسنا. باعوا نومني، بس ما نقدر نطب هواية ويطلعنا. شوفوا هيك نطب للغرفة كلش فارغة تخوف. باب السيتشي ما يعلق عندي أني، أما أكو ناس يعلق عندهم فحيدخلهم كله، أنا لا ما يسوي لاق عندي. أوكي هسه ننتقل على السر الرابع يا جماعة، وهو السر الأخير. يلا نمشي. هو معتمد على البداية، ننزل هنايا ونروح، أو أكو سر ثاني هذا أعتقد ما يشتغل. إذا ما اشتغل هذا السر راح أروح أشوف لكم السر الثاني. اشتغل هذا السر، شوفوا ندوس على دي نيش الدقام، شفتوها؟ هنا مو دقام بس هيجي ندوس عليهن وشوفوا نقدر نجي هنا. شوف ما أقدر نجي هنا، شوفوا أقدر أسبح هيك. وهذا هو السر، هذا مال المسبح. وشلون نرجع؟ نرجع من وين ما جينا، هنا، ونطلع بكل سهولة. بس خلينا نرجع وين احنا منين جينا، منين جينا؟ اوقفوا اعتقد منا، لا لا مو منا، من هناك، منا، منا. هيبو. علقنا يا جماعة الخير. okay، هو منين؟ ها، من هاي ندوس هاي الزر ينفتح لنا ونقدر نرجع نطلع. واذا تردون هسه راح اوديكم السر واحد. يلا مش خلينا نشوفه. السر هو انه احنا هسه نروح عند المكان اللي هنا. اوقفوا، نروح على اي محل. فهذا عندنا محل، هذا ندخل منه. بعدين لا لا، مو هذا، اثنين تا هيجي منا. اوقفوا، هش تيهت اني. فتعالوا هيك، خلينا نروح ندور وينه. يلا اجيكم يا جماعة. يمكن هو هذا. اي، تروحون عند محل الملابس مال اللبس، نروح عند المكان الورا ونروح على الأخير، بالأخير هنا. لا، ايه، باعوا هنا. ننزل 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 ونلقى هنا فتحة مال الخروج. شوفوا هاي تنفتح. وقفوا، هاي شلون تنفتح؟ لا والله يا جماعة الخير تنفتح، بس وقفوا، اكو طريقة تنفتح. باعوا، ندوس على الضوء تنفتح. شوفوا، مكان كلش غريب، غريب كلش، يعني ما ادري شلون تحسون الشو هيجي وبرمجة. هاي كاميرات، كاميرات على المدينة كلها. هسه هاي كاميرا، امشي خلينا نشوفها ونتأكد اذا كان اكو كاميرات لو لا. يلا خلينا نروح نرجع للبداية. فتحت، ونروح يا جماعة الخير نرجع وين ما كنا. فبهيجي راح احنا نكون نشوف الكاميرات. احنا هسه وين؟ شوفوا ينزل على بنك قبل. احنا اوقفوا، نريد نرجع للبداية. وين لقيناها؟ احنا لقيناها بهذا المكان. فامشي خلينا نشوف اذا كان اكو كاميرا. يعني هذا الشخص كان هنا، كان يراقب المدينة وأحوال المدينة. okay، فهنشوف. اقفل، انا ما اقدر هيجي مالتي المساعد ما اقدر اشوف بيه. اي هيجي، خل نشوف. اكو وين الوايرات؟ اكو وين هذا العمود؟ وقفوا يا جماعة، يما من هون. لا خلنا نبتعد. هذا العمود كبير. شوفوا كاميرا كلش كلش صغيرة، كلش صغيرة. وهذا العمود هم بي ما ادري. oh my god، هذا السر كلش غريب. وبس يا جماعة الخير، اذا تريدون هيك فيديوهات او نكشف شنو هذا السر الغريب، حطوا like واشتراك. يلا bye.